مثل ما تعرفون باكر تبدي امتحانات الكورس الثاني، وانتم تدرون بينا احنا بلش الى شنو شلوط كم الشلوط كفيل كم العباس، فاللي يحس روحه ما دارس خليه يقرأ منها هسه، لأن لو يجي ابو بهذا الكورس ما راح نساعد ولا نفر بكم، فاهميني؟ والما يعجبه شباب الباب يوسع مطي، اكو مطي بكم؟ خويا انت مو مطي، قوم ما تطلع ساحة واسمك بالحضور. تنشب خايب، السالفة في طل اليد. اقول لك شو تقول، انا مشمول ويا المطايل ولا حسب خبرتك بالحياة؟ والله بصراحة يا جواد وبدون مجاملة انت متجاوز مرحلة المطي، يعني صاير عبارة عن مطي في اثنين. ها شني معكم طاية بيكم؟ صرتوا شطار خوب كل كم براسي. اكو طلاب بدا الكورس الثاني بدأوا يمشون ويا السجاشة وشنو يستمدون المعلومات القيمة من عقولهم. انتم ثولان الى واحد بيكم زلمة بهذا الكورس نجح، انا بطل، فاهميني؟ وخاف لداركم وبذاك الكورس ساعدكم كم استاذ وطاكم درجات، وانتم ثولان بهذا الكورس ما حد ينجح. انا قلتكم ليش بكل صراحة، لان انتم وهواي عليكم جيم مال بوبجي، انتم مال اغاني مال لبس مال زحف، اجابكم للدراسة. شوفوا شباب هاي صعبة، احنا حتى ننتصر لازم نسوي لنا خطة تكتيكية زاحفة متكاملة نسيطر عليها، ولذلك انا اليوم راح اقسمكم مجاميع. اوكي حميد خويا، انت اشتغلها سحورة، انت استلم صاحباتها، انت ما وصيك بالمحادثات الوهمية، انت ظل اسحب حالك حالهم. اوكي شباب ما وصيكم صيروا سباع، لا تفشلوني. يلا ان شاء الله خير. ترى خيرته. المدرب الأقرع الجميل يعود إلى نادي ريال مدريد من جديد. أهلا وسهلا بك زيد الدين زيدان، ما سبب عودتك؟ هاي ما الأقرع اقطعها ما مشاك وياك خوش. نعتذر جدا منك، ولكن ما سبب عودتك إلى نادي ريال مدريد من جديد؟ كان نادي ريال مدريد انت ما تشوفه صار عبارة عن علاقة مال قواله، يعني بالبلاي ستيشن ما مقولين عليها القد، والواد مهمين تعرفهم دزولي واد مجاويد واد مخيره معقله، قالوا له ابوي ارد مشين عليك العباس، وانا مدير النادي ابن عمي من نفس الفخذ انا وياه وما حبيته. ماذا حدث لنادي ريال مدريد بعد غيابك؟ لماذا كل هذا التراجع؟ خويا مو تراجع، هذا مدربهم وجايبينه خوث، هذا ما هيد بيده صخلانه مو الدور سلمى نادي، الدور ملامحه ما ادري شلونها مال علج مر منين ما تكظه منفوخ، وهو هذا اصلا حتى مو مدرب، كان مخلينا ورا الجول يجيب طوبات للواعب. هسه انا مو اقرع مشط بجيبي ما اخليه، المهم هسه انا موجود واخو خيته اللي يقول الا نقع ويا الباقي الا وعلي. حبيبتي البنيه الوحيده اللي اعرفها بحياتي. هلا وشويره، هلا وقلب نويره الغاليه شنو بعد روح اليوم مسمات اليوم. هلا وبيش هلا ضحيه وهلا قلبه، هلا عمر حنين الغالي ايدش قلبه مرت منه عمر الغالي، هلا بيش هلا شويره، هلا بيش دعوه عمري، هلا بيش زنيبه الغاليه كبرانه وي خواتش روح، هلا بيش هلا ضحيه هلا ونورتنا هديه وهلا وبيش. اخوان بيوم عيد المرأة بدي اسولف لكم سالفة. انا كنت احب بنية اسمها هدى شابة تطق بالقاع مو طبيعية، يعني انا زحفت لها زحف نزلت لها لاركب مثل ما يقولون، حتى صابع رجليها الزغار طقيقا قد ما زحفت عليها، فشني يعني جبتها بالتواسيل مثل ما يقولون، تقربت منها صارت هدية وحبيبتي. فذاك اليوم حسيت هدية بعيدة عني ما تسأل علي، قلت لها هدية وشني كارهتنا على مو سترة العريضة؟ قالت لي لا والله، قلت لها تردين البس كاجوال بدون جواريب؟ قالت لي لا شنو مجدي. بعدين استفسرت بالموضوع، طلعت عليها صديقة اسمها دعاء شو مسوية دعاء؟ وهاي دعاء ملامحها ملامح كرش، مصاحبة لها واحد طاق. شنو صديقة عندها تشالنجر، جايبة صديقة مسيطة ابو تشالنجر معرفتها على هدية وقالت لها حبي طقيني ويا صيرف ويا تشالنجر، وخلت البنية تبتعد عني. ليش يا دعاء وليش بايق ورثك؟ فبيوم عيد المرأة اتمنى تبتعدن عن هاي السوالف، وكل عام وكيد. فات الكورس الاول ما درستوا، اجى الكورس الثاني ما جاوبتوا، بالشعب مسخمين شرايع، وهسه تقولوا لي ما نقدر نمتحن عندنا رمضان. شنو انت معمل واته خوب ماكو شي، اشتردون انت فهموني. انزل لكم الامتحانات سفري مثلا معون معقوزي هو خوب ماكو شي، انتم يمتى ناويين تدرسون بعد خالكم؟ زين خيركم حاير بالبوبجي وباكر عقبه شي وقت جهاله اربيات، فهموني احكولي اذا عندكم شي احكولي ماكو هيج كارثة. زين انت شوف صديقك ما يدرس
روح بعد اخوك قل لاخويا تخوث ما جاي تدرس درجاتك زفت سخمت الشرايع اقطع علاقتك بي. ما يصير تعايف هسه فردحي. هسه انا كان عندي صديق الله يذكره بالخير كان ما يدرس همين مثل دول اللي عندكم جماعتكم نصحته. هسه الحمد لله وشكر طيار ومهندس وعنده 12 فندق وبنايه و13 يعني عماره عنده وبعد اكثر. غلط. استلم بعد الحكي هذا وين كان قاعد بالبدي ويانا علينا خرب. غلط. خلينا نشوف هنا شو مصفط. هلو بعد تصفيط بالحكي استلم. غلط. اموت على الطلاب المكملين. لا صدق عاد الشق عليه مزايج يعني. واذا طلع الدور الثاني كان احنا لما مسوينا الدور الثاني نوزع بيه باقي يعني. هو الدور الثاني غير حتى تجي تمتحن بيه وتنجح بعدين يعني. انت ما بدي اقول لك شغله انت يعني ملامحك مو مع الدور الاول. جاي انت شنو زاغر روحك انت قاضيها السنه كلها مثلا انت مضحك تريد دور اول يا عمري ما ترهم. وجوز واحد يسالني يقول لي مثلا ليش صاحبي لغم هذا نجح الشتات وانا ما انجح. احنا متقصدين ترى النجحة لان صاحبك مو اجتماعي. احنا يحتاج لنا واحد بالدور الثاني اجتماعي بس الزين بس الشخصية نطببه دور ثاني لان يفيدنا نسولف وياه انت مضحك وياه جايبين لنا واحد شتات ووجه حقنا شو نسوي وياه بعد اخوكم. ثانيا اذا انت تشوف روحك والكاريزما مال وجهك مال دور ثاني فلا تدور دور اول لان هذا يعتبر اهانة بحق نفسك عمري. بالعكس انت تطور للدور الثاني. هاي وشكرا. خاب عطلة القشرة علينا إن شاء الله. ماذا الخطار ما جانا للبيت بعد أخوك مشيل أنا من البيت أسجله باسم كم فهموني طقت روحي ترى والله. يعني شنو مضوجك بالخط شغلات هواية عمري يعني مثل إيش مثلا. يعني مثلا طب الغرف تلقى لك هذا رجلينا شول وكراعينا ماتن على شربايتي وما مغشر رجليه زين والثلاجة مخلصة أكل شو أسوي أنا في هاي الحالة. هسه بالله الثلاجة نقول خلي ياكلوا منها عواف إن شاء الله سمو زقنا بوت ببطن كم. بس أنا اللي رثني بنلقى حاط شاحنة بتليفون ومتمدد ولا كأنما أنا أريد أشحن عبالك متبرع بيها. الدور فروخة يطلعون على راسي يقعدون هو ولا كأنما خايبين من على أبوكم يا أبو تشري من لفاكم بيت إن شاء الله.